واجي نحضر معكم هاد Suisse roll اولا bûche roulée، سميوها كيف ما بغيتو، بالشوكولا. كتجي لذيذه، جينواز ناجح، تقدروا تستعملوه في la bûche ولا ديروا هكايا كيك ديال الطبقات، كيجي هشيش وكيذوب في الفم. غير جربوا الوصفه. بالنسبة للجنواز، كناخذ البيض مع سنيده، قبيصه ديال الملح و sachet ديال ال vanille، كنخليهم يطلعوا جيدا حتى كيتضاعف الحجم ديالهم. وهنا كناخذ الدقيق مع الكاكاو. وشوفوا هنايا الحجم ديال البيض من بعد ما ضاعف الحجم ديالو، كنبدا نضيف الدقيق على دفعات، يعني كندير تقريبا ثلاثة ديال المرات وانا كنخوي في الدقيق مع الكاكاو، وكنحرك من التحت حتى الفوق باش ما يطيحش ليا الهواء ديال البيض. هنا كاضافه عزيز عليا نسمه ديال القهوه، كنضيفها، كتبقى اختياريه، وكنديرها في ال moule ديال الجنواز، يعني الخاص بالجنواز. كندخلها الفران على درجه حرارة 170 180 مده ديال 10 دقائق فقط، وكنخرجها راه دغيا كطيب. كيف ديما المقادير مضبوطه، غتلقاوها مكتوبة لتحت. كنحاول هكايا نقلبها وكنحيد ليها ورق الطبخ ديك الساعة باش ما يلصقش، وكنروليها باش تشد ليا la forme منين نبغي ندير هكايا ال bûche roulée ديالي. هنايا خديت هذا المستحضر ديال ايديال اللي كيجيني هكا جاهز، خديته هكا بالشوكولا، زدت عليه كاس ديال الحليب يكون بارد، وكنطلعهم جيدا. شوفوا كيفاش كطلع الكريمه، راه كتجي واقفة و vraiment كتخرج هكا quantité كبيره. الجنواز ديالي من بعد ما بردات، شوفوا راه ما كتهرس لكم حتى شي حاجه، راه كتجي ناجحة هاد الجنواز، غير جربوها. كنسقيها بشوية ديال القهوة وكندير داك الخليط ديال الكريمة اللي وجدت معكم. وهنا كيبقاو كاضافه درت هنايا شوية ديال الكركاع، وكان عندي واحد البسكوي وشوية ديال الشوكولا، كيبقى اختياري، يمكن لكم تكتفيو غير بداك la mousse اللي حضرت معكم. وكنبدا نرولي فيها بهذا الشكل هذا. شوفوا ما تخافوا منها ما والو، راه قلت لكم ما كتقطع ما كتهرس ما حتى شي حاجه. كندخلها الثلاجة حتى كتشد في راسها مزيان. من بعد كندير طبقه هكا ديال الكريمة وكنخليها مازال تشد في راسها على ما نوجد الكناش ديال الشوكولا اللي كنحتاج فيه. ال chocolat noir من الاحسن يكون هكا نوعية جيدة مع كريمة اللي تكون سخونه. كنسخنها وكنزيدها على الشوكولا حتى كيذوب ليا، ومن بعد كنضيف اللوز مهرمش ويكون هكا محمر. وها الكناش ديالي وجد، كيجي رائع ولذيذ بزاف. التزيين كيف ديما كيبقى اختياري، راه الكريمة اللي شاطت ليا هي اللي درتها هكا من الفوق، والتزيين كيف ديما كيبقى اختياري. هادو راه صوبتهم راسي، عندي ال moule ديالهم، درت شوية ديال اللوز مهرمش. بالصحة والراحه.